عمي الشباب هاي راحت بالمظاهرات والوادم انوكلت وراحت وانتهت. النواب شنو دورهم؟ النواب ما يستغالون. عم الشهداء هاي راحت، هاي بغداد الشهداء، الناصرية شهداء، كل المحافظات. شنو يعني ما يستغالون؟ عم النواب وينهم النواب؟ هاي اللي انتخبناهم حطينا اصابعنا بالحبر، وينهم؟ شو ما سووا لنا حل؟ بس الشهداء بالناصرية تجر علينا. شنو عمي؟ سووا لنا حل. شيخنا هذا المكان مو لك. المن؟ للنائب عبد الكرك مسعى. لا يا نائب هذا. عبد الكرك مسعى نائبنا. من بال الحسين. قوم من نام رخصتك. من بال الحسين. قوم من نام شيخنا. من بال الحسين. ايش بيه هذا ما يقوم؟ ما يقوم. توكل بالله، قوم لك قوم. لا بارك الله بكم، لا بارك الله بكم والله. والله ذولا شيوخ يضحكون علينا ترى. لا مستفاد من عندهم شيء، لا فد شيء. عمي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شو اسمه جنابة النائب؟ عبد الكرك مسعى النائب. داعينا عمي احنا؟ عمي تفضل من رخصتك. نعم عمي. داعينك احنا؟ احنا صح انتخبناك وقعدناك بالمنصب، بس ما خدمتنا وخذلتنا وسخمت وجوهنا وكل شيء ما استفادت، بس تخلي تجيب وتحب بجيبك. بس النوب تتجرأ وعندك جرأة تجي للشيخ وهو يقرأ على منبر الحسين والدفرة. اليوم الا ادفرك وادفر والديك. بس عمو انا افيدكم. فلوسك خليهن الك ولعشيرتك تبني بهن فليل. يلا عمي تفضل. شرع شرع كلهم حرامية. موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباء في رباء، والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواء في هواء. هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علاك حاويتي حاويتي. عمي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. جنابك منو انت عمي؟ عبد الكرك مسعى. الاسم بالخير. عبد الكريم. لا ما اقوم من بال حسين. الكرك هذا، الكرك هذا مش عارف.